هو راح يجي بالكنبه. ما هو اصلا راح بده يشتري كم شغله كمان. Okay. هو بملمو ها؟ ليكي انا هون عم بسألك اياها هيك بعد ال roll. ايه. عند عليه اضربتها roll ويلا. بس لا تقولوا له ها. لا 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 عادي. كمان هذا الفراغ. ايه كله ايه. طلع احلى كله مع بعض. كله ايه طبعا. فبهالايام هلا نوسع بحدا. لا ابدا. ابدا والله. والله ابدا. ولا بقى فيك تقولي لا مسلم ولا مسيحي، والله العظيم المسلم صاير المسلمين ما في انفق منهم. عن جد والله. ليكي ليكي هالخلجان الله لا يوفق شو عم يعملوا، شو عم يعملوا هذا كيف المسلمين عم يقتلوا مقاتل غزة. عرفتي كيف؟ بس هو والله كل شيء مزبوط، سبحان الله، كله قال رح يجي زمن. طبعا هذا الزمن الاسلام بالاسم. هذا الزمن مأخر عنه الرسول. خليج حياة المكان وهيك. بده يجي يقتل ان شاء الله بده صاروا يعملوا افلام. لك افلام يعني الافلام يا ستي.